سعر متر الجبسون بورد 2026 بعد رفع الأسعار. جبس كنوف صاج 4/10 تشوى أكمن وليس جنشات. طيب، بعد رفع الأسعار الحقيقة إن الأسعار ما رفعتش جامد، يعني الزاوية ال4/10 زادت بتاع 2-3 جنيه، وفي مخازن بتباع بسعر غالي شوية، يعني المفروض اللي هي كانت عاملة 21 في مخازن بتباع ب25. مش كل المخازن، لو هتجيب من موردين معتمدين هيعطوك الزاوية مثلا في حدود ال23 جنيه. بالنسبة للأوميجا طبعا زادت بتاع 4-5 جنيه، والسي زادت 4-5 جنيه أو 3 جنيه. فالأسعار مش ثابتة في المخازن، فالصنايعي هيبتدي يحدد معاك السعر على حسب المخزن اللي هيورد له الخامات، هل الخامات غالية ولا لأ. ولوح الجبس زاد بتاع حوالي من 10 ل15 جنيه، وفي مخازن بتبيعه بأسعار مبالغ فيها، فالأسعار مش ثابتة والصناعية طبعا كلها مش شغالة بأسعار ثابتة. كل واحد ليه سعر، وكل واحد بيحدد مواصفته وشغله. في ناس بتشتغل بالخامات دي، جبس كناوي وصاج معتمد وكل حاجة، بس بيقلل في جودة الشغل، فبيحصل مشاكل بعد كده وتنميلات. يفضل ان انت لو حد شغال عن اسعار اقل من الاسعار اللي انا هقولها لك دي، يفضل ان انت ما تتعاملش معاه، لان هو هيقلل لك في جودة الشغل. ان هو لو اشتغل باسعار اقل من الاسعار اللي انا هوريها لحضرتك ديت، فهو كده بيضرب لك الشغل بتاعك، او هو بيفرد شغل بسرعة وبيكروت لك في المعجون، مثلا ما بيقفلش سكينتين معجون كويسين، بيقفل سكينة، فطبعا دوت بيعمل مشاكل مع النقاش في التشطيبات وحاجات زي كده. طيب، هقول لكم على الاسعار اللي الناس شغالة بيها دلوقتي بعد رفع سعر متر الجبسون بورد. سعر متر الجبسون بورد حاليا مستقر على جبس كنوف صاج 4/10، جبس أبيض. الفلات عامل معاك من 340 ل 360. طبعا ده شغل اتياش. لو جنشات هينزل بتاع 20 جنيه، يعمل معاك 320 ل 340، طبعا على حسب تكلفة النقل وعلى حسب التشوين والكلام ده. فالصناعي بيبتدي يزيد أو يقل معاك في الريتم ده يعني. طبعا مش هيقل عن كده، بس ممكن يزيد عن 360 على حسب الارتفاعات. لو شغل مولات أو شغل تجاري أو شغل تصنيع على مرحلتين، ممكن يوصل لحد 400، ممكن 450 كمان. طيب، بالنسبة للطولي هيعمل معاك من 240 ل 260، وممكن 270، وممكن يزيد عن كده على حسب برضو السقوط، وعلى حسب لو مثلا لو متر طولي مثلا في شغل في مول او الكلام دوت وسقوط جامد، فالصنايعي بيبتدي يزود معاك. بس دي الاسعار اللي انا بقول لكم عليها، دي اسعار الشقق 340 فلات و 360 فلات، شامل تشوين، شامل نقل، شامل سقالة، شامل كل حاجة. حضرتك مالكش دعوة بأي حاجة، ده اللي بتستلمه على السعر ده. طيب، الفلات عامل 340، الطول عامل 360، الطولي عامل 240، من 240 ل 260. طيب، ده بالنسبة للجبس أبيض كنوف. فلات 340 ل 360، طولي من 240 ل 260 بالتشوين بكل حاجة، مالكش دعوة بأي حاجة. طيب، بالنسبة للأحمر والأخضر، فلات عامل معاك من 400 ل 420، في الطولي عامل معاك من 300 ل 320. ده بالنسبة لشغل الحمامات والمطابخ. طيب، لو حضرتك هتعمل جبس أخضر أو جبس أحمر في الريسبشن أو الأوض، بيقل معاك 20 جنيه في المتر. ليه؟ لأن الحمام والمطبخ لما بيجي مثلا الصنايعي يشتغل عند حضرتك في الحمام والمطبخ، بيطلع معاه هالك بتاع حوالي نص لوح، فعشان كده هو بيزود عليك سعر المتر، لأن هو الهالك دوت اللي هيطلع معاه، فهو بيكون متحمله، فعشان كده بيزود معاك. طب هينزل معاك بتاع قد ايه؟ بتاع 20 جنيه. يعني مثلا المتر الفلات عامل من 300، من 400 ل 420، لا هينزل معاك، عامل معاك من 380 أو ممكن 370 ل 400، مش هيزيد عن كده ولا هيقل عن كده. ده بالنسبة لشغل الشقق. لو في شغل مولات أو الكلام ده السعر بيزيد. تمام. الطولي هيعمل معاك لو في شغل اوض وريسبشن والكلام ده، مش حمام ومطبخ والكلام ده، هيعمل معاك من 280 ل200 ل310 او ممكن 320، على حسب برضو عرض البطنية والكلام ده، عشان الجبس الاحمر والاخضر مكلف شوية. طيب، دي الأسعار اللي حاليا اللي السوق كله شغال بيها. لو حضرتك لقيت حد شغال بأسعار أقل من كده، يفضل إن أنت متتعاملش معاه، لأن هو هيعمل حاجتين: لا إما هيضرب لك الصاج
تمام، لا اما هيجيب لك اكمون تعبان وتيش تعبان فيبتدي يحصل تنميل بعد كده. دي حاجة. الحاجة التانية ممكن يضرب لك جودة المعجون، يعني كله دلوقتي بيضرب في جودة المعجون. المفروض ان في صنايعي مخصص بيجي للمعجون بيقفل سكينتين محترمين عشان اللحمات والكلام دوت. طبعا في ناس ما بتهتمش بموضوع المعجون دوت، فتلاقي في ناس شغالة بأسعار أقل من كده بكتير بس بيضرب في المعجون. ممكن يضرب لك في الصاج، يجيب لك تشو أكمون مش معتمدين، يشيل حضرتك التشوين، يضحك عليك ويقول لك لا ده تشوين عليك ومش عارف ايه والكلام ده. بس دي الأسعار الطبيعية، وما فيش حد أعتقد إن هو هينزل عن السعر ده بعد تكلفة النقل والحاجات اللي ايه رفعت دي. بس لو حضرتك حابب تسأل عن حاجة أو تستفسر عن حاجة تبعت لي واتس، وأنا لحضرتك أرد عليك وأقول لك الأسعار عاملة إيه وفي حدود إيه، وده الطبيعي يعني بتاعنا.